أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد. لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد. ووالد وما ولد لقد خلقنا الإنسان في كبد. ووالد وما ولد لقد خلقنا الإنسان في كبد. أيحسب أن لن يقدر عليه أحد يقول أهلكت مالا لبدا. أيحسب أن لن يقدر عليه أحد يقول أحد يقول أهلكت مالا لبدا. مالا لبدا. ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين. ألم نجعل له عينين